الفكره الثانيه وطبعا باستخدامه قدرنا نكون جدول التحويلات. قلنا الفكره الثانيه ازاي نقدر نحول الداله بتاعتنا او السيجنال بتاعتنا من تايم دومين الى فريكوانسي دومين عن طريق الفورير لود، استخدام القوانين بتاع الفورير. وركزنا على 5 قوانين رئيسيه اللي هي كانت التايم شيفت وقانون المودوليشن، قانون التفاضل، قانون الداله تكون متفاضله او الداله تكون متكامله زي ما قلت لكم المحاضره اللي فاتت، واشتغلنا على المؤثرات، وان شاء الله في اخر المحاضره هنلخص تاني كل الكلام. وبعدين في نهايه المحاضره اللي فاتت هنا بقى اتكلمنا على ازاي نعمل طريقه عكسيه، ازاي ارجع تاني الداله بتاعتي او السيجنال بتاعتي من الفريكوانسي دومين من الاوميجا دومين مره ثانيه ارجعها الى التايم دومين. وقلنا ان الموضوع ده مهم جدا لان الوضع الاساسي او الطبيعه او التلقائي اللي احنا بنشتغل بيه ان السيجنال بتكون في التايم دومين، ده طبيعي. فكره انك انت بتحولها الى الاس دومين لو انت كنت شغال في سيركت، او بتحولها للاوميجا دومين لو انت شغال في كوميونيكيشن، فكره عمليه تسهيل مش اكتر، انت اللي بتبسط على نفسك. وبعد ما بتخلص كل الاوبريشنز اللي انت عايز تعملهم لازم ارجعها مره ثانيه من الدومين الجديد اللي انت كنت شغال عليه، ترجعه مره ثانيه لاصله اللي هو التايم دومين. فلازم نعمل العمليه العكسيه اللي هي الانفرس فورير ترانسفورم، ارجع مره ثانيه من الاوميجا الى التي. نفتكر تاني كده مع بعض سريعا نعمل الشرط اللي كنا واقفين عليه المره اللي فاتت. المفروض ان في فكره الانفرس فورير ترانسفورم ان احنا هيبقى جيفن معانا السيجنال بتاعتنا او الداله بتاعتنا في الاوميجا دومين، يعني اف كابيتال الاوميجا، والمطلوب ان احنا عايزين نرجعها مره ثانيه الريكوايرد فيها ان احنا نرجعها الى الاف اوف تي الى التايم دومين. وقلنا ان في سيكونس معين احنا بنشتغل بيه، ده اذا انا ما كنتش قادر اتعامل مع السيجنال بتاعتي نفسها واطلعها بشكل مباشر واعرف الحاله المناسبه، قلنا في سيكونس هنمشي عليه. قلنا الطرق اللي احنا بنجيب بيها الانفرس، الشارت اللي عملناه المره اللي فاتت كانت كالاتي. علشان نعمل الكلام ده كانت اول فكره موجوده عندنا اللي احنا نستخدم فيها الفيرست برنسبل اللي هي باستخدام التكاملات. ودول الثلاث تكاملات اللي قلنا عليهم المره اللي فاتت، وقلنا مش هنركز عليهم قوي في موضوع الانفرس فورير ترانسفورم، كفايه قوي ان احنا نكون عارفينه في الفورير ترانسفورم بس ازاي نجيبها من التايم الى الاوميجا. لكن العكس مش هنركز قوي على فكره الفيرست برنسبل، لكن ده من باب المعلومه وقلت لكم على قوانين المره اللي فاتت مش محتاجين ان احنا نشتغل عليها. الفكره الثانيه اللي بدانا نتكلم عليها المره اللي فاتت واخدناها ان احنا نقدر نجيب الكلام ده باستخدام جدول التحويلات. ان احنا نلاقي السيجنال بتاعتنا موجود زيها في قلب الجدول، كل اللي احنا بنعمل مقارنه ما بين السيجنال اللي موجوده معايا مع جدول التحويلات وبالمقارنه، ونطلع قيم الثوابت او الحاجات المشتركه بين الاثنين ونطلع السيجنال المناسبه عندنا. الفكره الثالثه ان احنا كنا نشتغل فيها باستخدام القصور الجزئيه اللي هي البارشال فراكشن. وقلنا المره اللي فاتت ان كل حاله من دول لازم تبقى عارف امتى وازاي. امتى بنستخدم جدول التحويلات؟ لو معايا مجموع او طرح دالتين، والدالتين دول موجودين عندنا في جدول التحويلات اللي احنا عارفينه، وكل اللي احنا نعمله بالمقارنه بنطلع المطلوب. بينما باستخدام الاصول الجزئيه كان شرطها الاساسي ان تكون السيجنال اف اوف اوميجا اللي موجوده معايا عباره عن داله بولينوميال بسط مقام كسر، يكون البولينوميال فيها عباره عن داله في الاي اوميجا وليس الاوميجا بس. وبنبدا نعتبر كان الاي اوميجا كلها على بعضها فاريبل واحد وليكن اكس او اس زي ما نسميها، ونعمل بارشال فراكشن عادي جدا ونطلع النتيجه بالمقارنه مع ده. دول اللي احنا كنا اخذناهم المره اللي فاتت، فكره استخدام جدول التحويلات وفكره استخدام الاصول الجزئيه. ووقفنا بقى عند اخر واحده واهم واحده، ودي اللي بنركز الشغل عليها قوي، اللي هي فكره استخدام القوانين. وقلنا ان دي هي المهمه قوي. ازاي نستخدم القوانين اللي احنا اتكلمنا عليها، الخمسه اللي اخذنا عليها قبل كده، بس احنا نركز هنا على 4 بس. ازاي نستخدم القوانين بشكل عكسي علشان ارجع السيجنال بتاعتي الى التايم دومين مره ثانيه. قلنا واحنا بنشتغل بقى على القوانين الفكره هتكون كالاتي. ازاي هتعرف ان الداله بتاعتنا او السيجنال بتاعتنا هترجع باستخدام القوانين؟ بيكون في عندنا 4 حاجات، 4 مؤثرات موجودين معايا او 4 علامات موجودين معايا، بتقدر نعرف من كل واحده من دول ان دي تبع القانون ونختار القانون المناسب بتاعها. ايه ال4 حالات؟
نكتبهم كده جنرال وبعدين نبدا ناخد اكزامبل على كل واحد من دول. اول حاجه ان يكون في عندنا الداله او السيجنال اللي احنا عايزين نحولها تكون مضروبه في اي اوميجا. عندي جزء من الداله مضروب في الاي اوميجا، ساعتها يبقى انسب قانون احنا شغالين عليه هنا هيبقى القانون بتاع التفاضل. ده الاحتمال الاولاني. الاحتمال الثاني ان ممكن تكون الداله او السيجنال اللي احنا عايزين نرجعها مره ثانيه الى التايم دومين تكون مقسومه على الاي اوميجا. اذا كانت مقسومه على اي اوميجا يبقى القانون المناسب اللي احنا هنشتغل عليه هو القانون بتاع التكامل. وهفكركم تاني فيهم حاجه. الفكره الثالثه ان تكون الداله او السيجنال اللي احنا عايزين نشتغل عليها تكون مضروبه في اي اس اي اوميجا. يعني جنبها داله اي اس اي اوميجا باي معامل. ده معناه ان انسب قانون احنا هنشتغل عليه هنا هو قانون التايم شيفت اللي هو القانون اللي فيه اليونت ستيب. الاحتمال الرابع والاخير ان الداله الاصليه بتاعتنا او السيجنال الاصليه بتاعتنا يكون فيها شيفت في الاوميجا، بمعنى ان كل اوميجا في السيجنال اللي احنا عايزين نرجعها فيها اوميجا زائد قيمه او ناقص قيمه. اوميجا زائد 3، اوميجا ناقص 3، اوميجا زائد باي، اوميجا ناقص 4 ده 4 باي. اي اوميجا زائد حاجه متكرره معايا في السيجنال يعني انت عامل شيفت للفريكوانسي، عامل نقل من الفريكوانسي من القيمه الاصليه بتاعته الى نقطه ثانيه. ساعتها هيبقى انسب قانون احنا بنشتغل عليه هو قانون الموديوليشن. دول الاربع مؤثرات او الاربع علامات اللي احنا بندور عليهم علشان نقدر نعرف ان المساله بتاعتنا او السيجنال بتاعتنا هترجع باستخدام احد القوانين الاربعه دول. تعالوا افكركم هم الاربع قوانين اللي عندنا دول عاملين ازاي. حسب الترتيب اللي انا كاتبه هنا، مش الترتيب اللي اخدناه في التايم دومين، الترتيب كالاتي. القانون الاولاني بتاع التفاضل كان بيقول ان انت لو عندك سيجنال معينه اسمها اف اوف تي وكانت متفاضله دي باي دي تي، عدد معين من التفاضلات مره او اثنين او ثلاثه او اربعه او بشكل عام ان التفاضل النوري داله معينه لما نيجي نحولها الى الفريكوانسي دومين يعني نعمل فورير ترانسفورم، الفورير بتاعها كان بيطلع كالاتي. كنا بنخبي التفاضل ده ايا كان العدد بتاعه وناخد السيجنال دي لوحدها نحولها، وتحويله الاف هتبقى اف كاب. ونتيجه وجود التفاضلات بنضرب الداله بتاعتنا في اي اوميجا اس ان. الاس اللي هنا زي التفاضلات اللي انت عايز تشتغل عليها. والعكس بقى لو لقيت سيجنال مضروبه في اي اوميجا يبقى كأن السيجنال بتاعتي دي من غير الاي اوميجا هرجعها والاي اللي جنبها والاي اوميجا تعمل عدد مرات التفاضل اللي احنا عايزينه، سواء مره او اثنين او ثلاثه او اربعه حسب الاس اللي موجود معايا. ده كده كان القانون الاولاني بتاع التفاضل. القانون الثاني بتاع التكامل كان بيقول كده: لو انا عندي سيجنال اسمها اف اوف تي كملتها بالنسبه للتي من ناقص ما لا نهايه لغايه نقطه التي اللي هي واقفه عندها، لما نيجي نعمل لها فورير ترانسفورم الفورير كان بيبقى كالاتي: بنعتبر التكامل ده مش موجود ونمسك السيجنال اللي جوه التكامل ونحولها فبتديني اف اوف اوميجا. نتيجه وجود التكامل لانه يعتبر عمليه عكسيه للتفاضل اللي فوق هنعمل عكس اللي فوق، بدل ما كنت بضرب في اي اوميجا لا انا كنت هقسم على اي اوميجا. والمفروض كان في جزء صغير كده حسب القانون، ولو انت جاي من التايم دومين قلت لكم اللي هو ده باي اف نوت دلتا اوميجا، وقلت لكم ده مجرد نويز، حاجه زياده كده ما هياش حاجه بيور، سيجنال زياده تيجي مع السيجنال بتاعتنا في الاوميجا دومين. يمكن في الحاله دي اهمالها نتيجه ان الاف اوميجا بتاعتنا هي الاكثر تاثيرا على الموضوع بتاعنا. زي ما قلت لكم كده علشان تقرب لدماغك، زي كأن عندك سيركت فيها مصدرين للباور، واحد يعتبر 220 فولت والثاني نص فولت، فهتلاقي التأثير الكبير لل 220 فيمكن إهمال النص ده من الشغل خالص.
او ببساطه زي ما انتم مثلا بتكونوا شغالين مع الدايل والسيليكون في قلب اي سلك، انتوا عارفين ان في بلت ان فولتج بتاعه كام؟ 7 من 10. لو انت شغال مع دايره كبيره فيها باور عالي بيتم اهماله وتعتبر كأن الدايل بتاعك شغال ايدل. هو ده نفس اللي احنا بنعمله. بما ان انا شغال هنا مع سيجنال، التاثير الاكبر للفريكونسي بتاعنا هيكون في الجزء ده، بينما الجزء ده يمثل بالنسبه لنا نويز، تشويش شويه على السيجنال بتاعتنا، يعتبر قليل جدا بالنسبه لده، فانا ممكن اتم اهماله. ونقدر نقول بس ان مجرد التكامل عباره عن السيجنال مقسومه على ايون. القانون الثالث بتاع التايم شيفت والقانون الرابع كانوا كالاتي. قانون التايم شيفت كان بيقول لو عندي سيجنال اسمها تي ناقص تي نوت مضروبه في يونت ستيب تي ناقص تي نوت، بشرط ان هما الاثنين يكونوا بنفس الشيفت، والا هنعمل تظبيط قبل ما احنا نشتغل عليه. لما نيجي نعمل لها فورير ترانسفورم، كان الفورير ترانسفورم بتاعها كالاتي: اي اس ناقص اي اوميجا تي نوت، كنا بنسحب الشيفت من قلب اليونت ستيب عباره عن اي اس اي اوميجا، وناخد الازاحه اللي هنا باشارتها سالب تبقى سالب، موجب تبقى موجب. وبعدين بيتم اهمال اليونت ستيب واشيل التايم شيفت اللي موجود معايا، فترجع السيجنال لاصلها اف اوف تي، نحولها فتبقى اف كابيتال اوف اوميجا. لما نيجي نبص لها من ناحيه الفريكونسي دومين، هتلاقي ان عندك سيجنال او داله مضروبه في مين؟ اي اس اي اوميجا، اللي هي الصوره الثالثه اللي احنا بندور عليها. القانون الرابع والاخير عندنا هنا اللي هو القانون بتاع التايب بتاع الموديوليشن، كنا بنقول لو انا عندي سيجنال الاصليه بتاعتها اف اوف تي كانت مضروبه في اي اس اي اي تي، سيجنال مضروبه في الاي، بس بشرط الاي اللي معانا يكون فيها الجزء الايماجنري بتاعي اللي هو بيطبق عليه القانون بتاع اويلر. ساعتها كنا بنيجي نجيب الفورير ترانسفورم وبيطلع معانا الفورير بتاعها كالاتي. ازاي؟ كنا بنعتبر السيجنال المؤثر معايا هنا بدون الاي اسمها اف اوف تي، فنيجي نحولها فتطلع اف اوف اوميجا. نتيجه وجود الاي هنعمل موديوليشن للفريكونسي بتاعي، هشيل كل اوميجا معايا من قلب السيجنال اللي حولتها واحط اوميجا ناقص المعامل بتاع الاس. الاس لو موجب هقول اوميجا ناقص الاي، الاس بتاعنا لو سالب هخليها اوميجا زائد. فلو حبينا نعملها جنرال هقول كده: اذا كانت موجب او سالب تظهر معايا هنا سالب او موجب، الاس بالموجب تطلع سالب، الاس بالسالب هتطلع بالموجب. وكان في بقى القانون الخامس اللي هو بتاع التي اللي كان بيعملها تفاضل، ده مش هنشتغل عليه في الانفرس لانه صعب شويه، تضطر انك انت تعمل تكامل، الموضوع هيلعبك مننا. احنا بس هنركز واحنا شغالين في الانفرس على الاربع قوانين دول. لو انتوا لاحظتوا لو بصينا من ناحيه الفريكونسي هتلاقوا الاربع علامات المميزه اللي انا قلت لكم عليها هنا. فاول قانون في عندي الاف كابيتال مضروبه في الاي اوميجا، ودي العلامه المميزه بتاعت التفاضل. هتلاقي سيجنال مقسومه على اي اوميجا، ودي العلامه المميزه بتاعت التكامل. هلاقي عندي سيجنال مضروبه في الاي، ودي العلامه المميزه بتاعت التايم شيفت. اخر واحده هلاقي السيجنال بتاعتي مش داله في الاوميجا، ده اوميجا زائد حته، زائد حته او ناقص حته، يبقى انت عامل شيفت، نقلت المحاور. زي ما كنت بترسم في اعدادي داله وكنت بتنقلها عند محاور ثانيه. لما كنا بنرسم داله بدل ما كان واي بيساوي اكس تربيع، دي كانت بتبقى مرسومه عند الاورجن اللي هو 0 وصفر، بينما لما كنت عايز ارسم دي يبقى حصل شيفت عند المحاور، بدل ما كان عند 0 وصفر كان هيبقى عند نقطه. هو ده اللي بيحصل. فبدل ما كانت السيجنال داله في اوميجا بس، لا بقت اوميجا زائد حته، يعني انت عامل شيفت. يبقى اصبح القانون المناسب بتاعها هو قانون ايه؟ الموديوليشن. تعالوا نشوف بقى الكلام ده هنطبقه ازاي مع بعض باستخدام بعض الاكزامبلز. اديلك سيجنال في الاوميجا دومين ارتجابتر، ومطلوب انك انت تعمل الانفرس بتاعها، هرجعها مره ثانيه الى التايم دومين. لو انت مش قادر تميز المساله بتاعتك على طول وتختار من وسط الهيصه دي، من وسط السكيما اللي قدامك دي، شكل القانون اللي هتشتغل عليه، امشيها واحده واحده من اليمين للشمال. ده الترتيب اللي احنا بنشتغل عليه في الترتيب. لو بصينا قلت لكم الفيرست برنسبل احنا مش هنركز عليها، ده مجرد معلومه ليك ممكن تدور انت عليها. الفيرست برنسبل في الانفرس مش في التايم دومين. هنبدا ندور هي دي جدول التحويلات. هلاقي
السيجنال دي كلها مش في جدول التحويلات، اللي معايا في جدول التحويلات دي اللي انا عارفه في جدول التحويلات بيقول ان اي اس ناقص ايه في معيار الاوميجا ده يعتبر الانفرس بتاع ايه على ايه تربيع زائد تي تربيع، ده الجدول اللي بيقول كده. بينما لما يكون مضروب في حاجه زياده لا، انتوا عارفين لو كان مجموع او مطروح كنا ممكن نقول جمع او طرح دالتين وندور هم دول موجودين مين في قلب الجدول ونطلعهم، لكن بالضرب والاسم ما ينفعش. خلاص يبقى دي مش في جدول التحويلات. طب هل الداله بتاعتنا تعتبر بولينوميال كثيره حدود على كثيره حدود كلها بدلاله الاي اوميجا؟ لا، ما اقدرش اقول ان الاي تعتبر بولينوميال. يبقى اذا ما ينفعش معايا باستخدام البارشال فراكشن. يبقى المنقذ بتاعي في الاخر هو مين؟ القوانين. هنبدا ندور على المؤثر المناسب اللي موجود معايا علشان نقدر نختار واحد من الاربعه نرجع بيها السيجنال مره ثانيه. ايه اللي احنا بنشوفه؟ حاجات بسيطه قوي، يا ضرب في اي اوميجا، يا اسم على اي اوميجا، يا ضرب في اي، يا الداله نفسها فيها شيفت. كل اللي احنا بندور عليه انا شايف هنا ايه؟ اي اوميجا، بس اي اوميجا تربيع. يبقى انا شايف في السيجنال بتاعتي جزء منها مضروب في الاي اوميجا. نتيجه الضرب ده مباشره دماغي شغاله ان احنا نشتغل باستخدام قوانين ايه؟ تمام. لما نيجي بقى نشتغل عليها ممكن نعملها لنفسنا كده على مراحل. المرحله الاولى انا شايف ان الاي اوميجا تربيع في الاوميجا دومين، لما احب ارجعها للتايم دومين معناها تفاضل مرتين. ده معناه يبقى انا كده اخدت الجزء الاولاني المؤثر اللي موجود معايا. شيل المؤثر بتاعك تمام. مين الداله اللي باقيه؟ اي اس ناقص معيار الاوميجا. دي لما نيجي نعمل لها الانفرس لوحدها بالمقارنه مع جدول التحويلات هلاقي ان دي هي دي بس الايه معايا؟ واحد. اذا دي لما ترجع تبقى واحد على تي تربيع زائد الواحد. كده انت درست تأثير المؤثر بتاعي او العلامة بتاعتي لوحدها، واخدت تأثير السيجنال الرئيسية بتاعتنا لوحدها. باقي السوبر بوزيشن ما بين الاثنين. لو الاثنين بقى مع بعض، يعني انت لو معاك الاي اوميجا تربيع وكمان جنبها السيجنال الاساسية الاي، اذا دي لما ترجع بالانفرس فورير ترانسفورم هنقوم لمين الاثنين على بعض، يبقى دي باي دي تي متفاضله مرتين للاشاره الاصليه بتاعتك في التايم دومين واحد على تي تربيع ايه؟ زائد الواحد. والله عندك وقت بقى تمسك دي وتفاضلها مرتين وتصفي لي النتيجه خير وبركه. مفيش وقت كفايه قوي انك انت تكتبها لي تفاضل مره او اثنين او ثلاثه او اربعه حسب الاشارات، حسب عدد مرات التفاضلات وحسب الاي اوميجا بتاعتك متربعه ولا تكعيب ولا اس 4، ده بيديني عدد التفاضل. في نفس الوقت برضه والله عايز تعمل دي في خطوه واحده، والله خير وبركه هتريحني. اي اوميجا تربيع معناها تفاضل مرتين، الداله اللي جنبها هتلاقي الانفرس اهي، ضم الاثنين بتفاضل مرتين الداله اللي جنبها هي دي النتيجه النهائيه. يبقى انا كده رجعت مره ثانيه الى التايم. ماشي؟ طيب ملحوظه صغيره، نفترض ان انا جبت لك السيجنال اللي احنا عايزين نتعامل معاها كده. تمام. الفكرة ان المؤثر اللي بيشتغل معايا في قانون التفاضل او التكامل الاي اوميجا وليس الاوميجا. يبقى ده معناها الاي ده احنا عارفين ان هو في الاول وفي الاخر هو الجذر السالب واحد، يعني في الاخر كونستنت. اذا كان ناقصني كل اللي احنا هنعمله هنبدا ان احنا نظبطها. انا الاي اوميجا دي مش عاجباني، الاوميجا دي لوحدها مش عاجباني، عايز اخليها اي اوميجا زي ما عملنا في المحاضرات اللي فاتت. ممكن اخلي اهو التربيع معانا اهو، ودي تبقى اسمها اي اوميجا على اي، اللي هي لو اتوزعت هتبقى اي اوميجا تربيع على اي تربيع في السيجنال بتاعتنا. وطبعا احنا عارفين من شابتر الكومبلكس ان الاي تربيع بيساوي، يعني اصبح اللي كانت اسمها اوميجا تربيع في الاي بقت بتساوي في الاخر سالب اي اوميجا تربيع اي اس ناقص ماجنتيود الاوميجا، وبعدين نبدا نحول بعد كده السيجنال بتاعتنا. مفهوم؟ بص على دي كده، عايزين نرجع السيجنال اللي قدامنا دي
اي اس ناقص ايه ماجنتيود الاوميجا على اي اوميجا، عايز ارجعها مره ثانيه الى الاصل بتاعها اللي هو التايم دومين. دور على علامات المميزه. خلاص كل شغلنا النهارده كله على قوانين والموضوع باين قوي. هل انا شايف السيجنال بتاعتي او جزء من السيجنال بتاعتي مضروب في اي اوميجا؟ لا، يبقى انا ما عنديش تقارب. طب هل في جزء من السيجنال بتاعتي مقسوم على اي اوميجا؟ اذا نتيجه القسم على اي اوميجا يبقى انسب قانون عندي من الاربعه دول هو القانون بتاع ايه؟ التكامل. عايز تعملها على مراحل معاك اهو. ابدا اشتغل على المؤثر بتاعنا الواحد. المؤثر بتاعي المره دي 1 على اي اوميجا، يبقى هقول كده ان الواحد 1 على اي اوميجا ده لما احب ارجعه مره ثانيه بالانفرس فورير ترانسفورم، ارجعه الى التايم دومين، هيرجع معايا على صوره ايه؟ تكامل من سالب ما لا نهايه لغايه التي. ده معنى الاسم على الاي اوميجا. ماشي كده انا اشتغلت على المؤثر لوحده، شيله بقى. الداله اللي باقيه من غير المؤثر بتاعنا هي اي اس ناقص ايه معيار الاوميجا، او زي ما تكون، مش هتفرق معايا، زي ما تكون عندي من قلب السيجنال بتاعنا. اي اس ناقص ايه ماجنتيود الاوميجا دي لما نحب نجيب الانفرس بتاعها عادي لسه جايبينه حالا اهو، فده يديني ايه على ايه تربيع زائد تي تربيع. كده اشتغلت على المؤثر بتاعك لوحده او العلامه بتاعتك لوحدها والسيجنال الاساسيه اللي موجوده معاك. ضم الاثنين مع بعض واعمل سوبر بوزيشن، فنقدر نقول ان الاي اس ناقص ايه ماجنتيود الاوميجا على اي اوميجا الاثنين على بعض لو موجودين يبقى الانفرس بتاعها هيديني ايه؟ تكامل من سالب ما لا نهايه لغايه التي للداله لوحدها اللي موجوده معايا ايه على ايه تربيع زائد تي تربيع دي تي. والله برضو عند سيادتك وقت انك انت تكمل دي وتعمل لها تكامل. حد فاكر دي تكاملها ايه؟ تمام. وهنعوض مره بالتي ومره بسالب ما لا نهايه ونطلع النتيجه. عرفنا نعملها ماشي، ما عرفناش كفى الله من شر القتال وكفايه قوي كده. تكامل احنا ماشيين بالعقل من سالب ما لا نهايه لغايه التي التكامل اللي قدامنا. عايز تعملها بخطوه واحده بسيطه. القسمه دي معناها ايه؟ التكامل. والسيجنال من غير الاي اوميجا هي الداله اللي جوه. كامل الداله بتاعتك هو ده النتيجه النهائيه او المحصله النهائيه نتيجه القسمه بتاعتنا على الاي. واضح؟ وانت لو عندك خد بالك، لو عندك دي من غير الاي، لو عندك دي من غير الاي برضه هنضرب في اي ونقسم على اي ونشتغل. طيب في بقى ملحوظه صغيره قبل ما انقل على الخطوه اللي وراها، انا عايزك تفكر معايا في دي. لو اف اوف اوميجا اللي انا عايز اشتغل عليها كانت كده، هنفك السايب اوميجا بي اس اي اوميجا وهنضرب فوق تحت خط الطوارئ. طب الاول لو واحده واحده حد عارفها؟ هي فيك ايه؟ لا فيك الساين لا. طب ما ساين اوميجا على الاوميجا بواحد نفسها زائد واحد على اوميجا. زائد لا. طب في واحد على اوميجا. بص معايا. واحد على اوميجا على طول. واحد على قربت شويه. خد بالك من حاجه، طبعا هو الجدول مش معايا النهارده عشان بس الوقت ما قدرتش اجيبه في المكتب وكده. اللي انا عايز اقول لك عليه، احنا في جدول التحويلات اللي عندنا حاجتين اتنين بس فيهم ساين. اتنين بس فيهم ساين اللي هم لما كان عندنا اليونت بالس ويكون الدومين بتاعها اقل من او يساوي التي كابيتال الفتره بتاعتها، دي كانت تحويلتها ساين اوميجا تي كابيتال على اوميجا. والثانيه اللي هي دي 1 ناقص ماجنتيود التي على تي كابيتال اللي هي الداله المثلثه
بحيث يكون معيار التي كابيتال برضه اقل من تي. دي تحويلاتها من قلب جدول التحويلات ساين تربيع اوميجا تي كابيتال على 2 على اوميجا تربيع تي على 2. هم دول الدالتين الوحيدتين في جدول التحويلات اللي فيهم ساين. اليونت بالز ساين، بينما الثانيه تراينجولار ساين تربيع. دي ساين على اوميجا، بينما دي ساين تربيع على اوميجا تربيع، مع شويه ثوابت جنبها مش تفرق معايا دلوقتي. لو انتوا لاحظتوا اللي قدامي دي ساين على اوميجا تربيع، مش ساين واوميجا بس، ولا ساين تربيع واوميجا تربيع. تفتكروا ممكن نعملها ازاي؟ ساين اوميجا على اوميجا دي بواحد. ممكن اعملها كده، هاخد منها السيجنال اللي انا عايزها واسيب الباقي. مش كده؟ ما عملتش حاجه، ودول انا ما عملتش بشر فلاشه ولا حاجه، ده دول ضرب. بالنسبه لدي انا عارفها، بس انا ما اقدرش اشتغل عليها في حته ثانيه جنبها. لازم يكون اللي جنبها ده يا بالجمع والطرح، يا اما لو اتوجد ضرب يبقى على احد اشكال المؤثرات اللي موجود معايا، يا اما ضرب في اي اوميجا او اسمه او ضرب في اي. تفتكروا الشكل اللي قدامنا ده انسب شكل ليه في عمليه الضرب من المؤثرات ايه هي؟ تمام، اللي موجود اوميجا. طب ما انا لو عملت كده ما عملتش حاجه. اصبح دلوقتي اف اوف تي تساوي الاي ده يعتبر زياده، هينزل زي ما هو 1 على اي اوميجا، معناها تكامل. ساين اي كده انا شلت المؤثر اللي معايا وشلت السالب. ساين اوميجا على اوميجا لما انا بحولها تبقى عباره عن يونت بالس دي تي، بس بشرط ان اليونت بالس دي كده التي كابيتال معايا بكام؟ يعني معناها ان دي الدومين بتاعها هو التي كابيتال اقل من او يساوي الواحد. لو حبيت تكامل طبعا دي بسيطه جدا. احنا عارفين ان اليونت بالس دي لما جينا رسمناها هي في الاول والاخر عباره عن واحد موجوده من ناقص تي الى تي. اذا لو احنا دلوقتي عملنا التكامل بتاعنا اليونت بالس بتساوي، انا هكمل واحد من سالب ما لا نهايه لغايه تي، الحد اللي فوق ده بتساوي زي ما هو. بينما من سالب ما لا نهايه، هل السيجنال بتاعتي بادئه بسالب ما لا نهايه؟ لا، هتبقى بادئه من عندي مين؟ اذا لو انا حبيت انفذ التكامل هيبقى المفروض كده اي تكامل، مش من سالب ما لا نهايه بقى، لا، من كام؟ من سالب 1 لغايه التي 1 دي تي، ونطلع التكامل بتاعنا بقى. خلاص؟ مش هحاسبك برضه عليها قوي، انا اللي يهمني ان المؤثرات ترجع لاصلها بس مش اكتر. ان شكل الضرب يطلع في اصول التفاضل، شكل الاسم تطلع اصول التكامل، والداله اللي باقي احطها جوه التفاضل او جوه التكامل، وسيب لي بس السيجنال بتاعتها زي ما هي. مفهوم؟ طيب ده كده ازاي نقدر نتعامل مع قوانين الضرب اي اوميجا والاسم على اي. تعالوا نشوف الباقي.